خطا داخل منطقة العمليات، ضربه جزاء، لان شوف الكره راهي في اللعب. شوف، خليها مشي. خليها تمشي يا زيد. تمشي، شوف شوف، راهو مسك وشد صريح. شد صريح. من المدافع، مسك وصريح صريح. وهنا علاش الفار يعني؟ هذا وش السؤال اللي طرح، ماذا جرى مع غرفة الفار، مع الحاكم، ماذا جرى؟ Gabonais. احنا واش نقولوا هنا؟ نهضروا على اللقطه، اللقطة في حد ذاتها. تبعنا احنا اللقطة أنا فعلا. مخالفة داخل منطقة العمليه، ضربه هاي لقطة من زاوية اخرى. لماذا ما راحش للفار؟ هذا امر. هذه التساؤلات. شوف، حتى غطى، قطع مسار الطريق و ceinture. شوفوا اليد راهو الشد صريح، الشد راهو صريح من اللاعب البوركينابي. وهذه زاويه، احنا نقولوا راهي زاوية واحده. يقدر كان يروح الفار، يكونوا عنده عده زوايا. هذا l'arbitre هذا وكان جا هنا عندنا احنا في الجزائر، هذا l'arbitre رد فعل بالكف. سريع وقوي. بالكف. فريق مانشستر يونايتد كالعاده. 44 على الوجه. l'arbitre هذا وكان جا عندنا هنا.